Burada arkadaşlar gidiyorsunuz. Yapacağınız şu. Selamünaleyküm. İsmim İsa. 15 yaşındayım. Hangi yaşındasınız? Muhammed. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Abdullah. Evet, Abdullah attı. Devam et Abdullah. Yüksek sesle. Abdullah. من شي سنتين تقريبا اجيت على تركيا. إيه، ونحن هلا عم نروح على المدارس ونحن هلا جينا هون على مركز الشباب لنتعرف على الشباب الاتراك. الحمد لله كلياتنا مثل الاخوه وعم نلعب يعني، وتعرفنا على بعضنا بس. Farklı bir şey yapalım. Şimdi. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Göster. Bakalım ne çıkıyor burada. Görünmüyor böyle. Ne çıktı arkadaşlar buraya? Ben de çıktım. Yani olmuş gibi. Anlatı, anlatı, anlatı. Tamam. نحن مع الشباب السوريين جينا زيارة لعند الشباب الأتراك، حاسين حالنا في بلدنا. نحن كثير الحمد لله مبسوطين هون، مأملنا يعني تقريبا حاجاتنا مؤمنة تقريبا. نحن حاسين حالنا في بلدنا، العادات شبه متشابهة بين البلدين. إن شاء الله بعم السلام بسوريا وبنرجع، وكمان إخوتنا الأتراك بزورونا. Gel, gel.